أعزائي مشاهدي قناة حلاوة تسمين دير أند بيف على اليوتيوب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإسهالات في العجول الرضيعة حديثة الولادة من 1 إلى 21 يوم مشكلة كبيرة ومن أخطر المشاكل اللي بتهدد حياة العجول الرضيعة، واللي بتاخد 50%، حوالي 50% من ثروتنا من العجول الرضيعة سنويا. طبعا الموضوع ده مثير والموضوع كبير والموضوع متشابك، وإن شاء الله من المعلومات اللي ناخدها في الفيديو دوت هنكتشف إن إحنا كنا بنجري ورا إجراءات أقل أهمية وبنسيب إجراءات أكثر أهمية، والإجراءات اللي بتحافظ على حياة العجل مهما كان نوع الميكروب المسبب. في الفيديو ده إن شاء الله هنعرف مسببات الإسهالات في العجول الرضيعة حديثة الولادة من 1 إلى 21 يوم. هنعرف كل ميكروب بيصيب العجل في أي يوم من عمره من 21 يوم، وهنعرف كمان شكل الإسهال اللي بيسببه كل ميكروب، بحيث إن احنا نشوف مواصفات الإسهال، نعرف الميكروب المسبب. هنتعلم إيه هي الإجراءات والإسعافات الأولية اللي لو العجل بتاعنا أو العجول بتاعتنا دخلت في إسهال اللي هنتبعها وهنركز عليها علشان نحافظ على حياة العجل مهما كان الميكروب المسبب. وفي نهاية الفيديو زي ما تعودنا دايما وزي ما اتفقنا دايما، الوقاية خير من 1000 علاج. خليكم معانا، تابعوا الفيديو، ما تسرعوش الفيديو علشان نستفيد منه استفادة كاملة إن شاء الله. أهلا بكم. إيه هي مسببات الإسهالات الخطيرة جدا في العجول حديث الولادة من 1 إلى 21 يوم؟ هقولها لحضراتكم بالأسماء حسب الأهمية. أول حاجة الروتا فيروس أو فيروس الروتا، الكورونا فيروس أو فيروس الكورونا، الكريبتوسبوريديوم اللي شبه الكوكسيديا اللي هي بروتوزوا، وكمان الانتيرو توكسيجينيك ايكولاي أو الإسهال التسممي الحاد اللي بيسببه ميكروب الاي كولاي. أول سبب من أسباب الإسهالات في العجول حديثة الولادة من 1 ل 21 يوم هو الروتا فيروس أو فيروس الروتا. فيروس الروتا أو الروتا فيروس هو بيسبب معظم الإسهالات في العجول الرضيعة حديثة الولادة، حوالي 60% من حالات الإسهالات في العجول الرضيعة من 1 ل 21 يوم بسبب فيروس الروتا. الروتا فيروس بيصيب العجل من عمر 8 إلى 14 يوم، بيصيب العجل من عمر 8 إلى 14 يوم في أعراض مبكرة قبل ظهور الإسهال على العجل، لأن الإسهال بيظهر بشكل مفاجئ. الأعراض المبكرة هي طبعا الكآبة وذهاب العلامات الحيوية على العجل مع عدم القدرة على الوقوف والرضاعة، مع وجود ريالة واضحة على فم العجل. طبعا بداية حادة ومفاجأة لإسهال مائي أصفر مخضر، أصفر مائل إلى الخضر. ونركز قوي يا جماعة في مواصفات الإسهال علشان ما نتوهش مع بعض في مواصفات الإسهال في الثلاث ميكروبات الباقية المسببة للإسهالات في العجول الرضيعة. من علامات الإصابة بفيروس الكورونا كمان انتشار الإسهال بطريقة سريعة جدا في العجول الرضيعة، سرعان ما يصاب العجول الرضيعة بالجفاف والضعف وعدم القدرة على الوقوف وعدم القدرة على الرضاعة. طبعا من علاماته بتغور مقلتي العين بتاعة العجل، تغور يعني تدخل لجوه نتيجة الجفاف اللي بيصيب العجل بدرجة كبيرة مع جفاف الجلد وفقده المرونة وفقده مظهره اللامع والصحي. عادة ما تنتفخ بطن العجل، أمعاؤه والمنفعة بالغازات والسوائل. تاني سبب من أسباب الإسهالات في العجول الرضيعة حديثة الولادة هو الكورونا فيروس. أيوة، الكورونا فيروس اللي مغلب العالم ومدوخ العالم دلوقتي وبيعمل مشاكل كبيرة جدا اقتصادية وصحية بين الناس، ولكن مش هو نفس السلالة اللي بتسبب الإسهالات في العجول.
بيصيب الكورونا فيروس العجول عند عمر من 1 إلى 21 يوم، يعني بياخد الخطر بتاعه بيبقى خلال أول 21 يوم أو فترة حديث الولادة من 1 إلى 21 يوم. طبعا جائحة الإصابة بالإسهالات بالكورونا فيروس بتبقى أشد فتكا وضراوة وخطرا على العجول الرضيعة من الإصابة بإسهالات الروتا فيروس، ولكن من حسن الحظ إن إصابات الكورونا فيروس أقل بكثير ونسبة الإصابة بها أقل بكثير من نسبة الإصابة بالروتا فيروس. إيه هي الأعراض بتاعت الكورونا فيروس؟ زي الروتا فيروس تقريبا، إلا الاختلاف في شكل الإسهال. طبعا بيبدأ باكتئاب حاد وفقد المظهر الحيوي للعجل، عدم القدرة على الوقوف وعدم القدرة على الرضاعة. طبعا إسهال مفاجئ مخاطي يحتوي على تجبنات لبنية. هنركز في شكل الإسهال علشان نعرف نفرق ونعرف الميكروب المسبب. إسهال مخاطي يحتوي على تجبنات لبنية. في حالة تأخر العلاج بيبقى تطور الإسهال بسبب فيروس الكورونا سريع جدا في العجل، مما يفقده السوائل في جسمه ويصيبه بالجفاف، ثم الضعف العام، ثم الغيبوبة، ثم النفوق لا قدر الله لو ما تدخلناش للإسعافات الأولية وطريقة العلاج اللي هنتفق عليها في الفيديو ده إن شاء الله. ثالث سبب من أسباب الإسهالات في العجول الرضيعة حديثة الولادة هو الانتيروتوكسيجينيك ايكولاي، أو ميكروب أو بكتيريا اسمها الإشيريشيا كولاي أو الإيكولاي. دي بتتميز بأنها بتفرز سموم في أمعاء العجل بيمتصها وبتعمل له تسمم. التسمم ده بيسبب نفوق العجل سريعا قبل حتى ما نحاول نعالجه، بيسبب نسبة وفيات عالية جدا. لحسن الحظ نسبة الإصابة بالميكروب دوت وإنه بيسبب الإسهال في العجول الرضيعة حديثة الولادة 1%. بيسبب الإسهالات بنسبة 1%، وده بسبب إهمال النظافة في الماترنتي أو مكان الولادة أو تراكم طبقات الروث في مكان الولادة، باللي بيسبب زيادة مستعمرات الميكروب البكتيريا الإيكولاي. وطبعا يبقى أعداده كبيرة جدا قادرة على إحداث المرض في العجول الرضيعة حديثة الولادة من 1 ل3 أيام من العمر. طبعا الإسهال بيتميز بتاع الميكروب الإيكولاي التسممي بيتميز بأنه إسهال أصفر مبيض أو أصفر مائل إلى البياض، وإسهال شديد جدا وبيسبب جفاف بطريقة سريعة جدا في العجل، وبيسبب له عدم القدرة على الوقوف بسرعة. امتلأ البطن واللي هي المنفعة والأمعاء بالسوائل، مما بيدي العجل مظهر ان العجل عنده نفاخ. العجل ما عندوش نفاخ، العجل عنده اسهال تسممي خطير، لازم ناخد بالنا كويس جدا منه. العلامات الاكيدة ان احنا نشخص ان الاسهال ده بسبب الايكولاي او اسهال تسممي حاد هو إصابة العجول من عمر 1 إلى 3 أيام، وزيادة نسبة النفوق بشكل كبير جدا في العجول من 1 إلى 3 أيام. وده طبعا إذا ما لحقناش بسرعة جدا واتبعنا بروتوكول العلاج اللي هنتفق عليه في آخر الفيديو إن شاء الله. السبب الرابع والأخير من مسببات الإسهال في العجول حديثة الولادة من 1 إلى 21 يوم هو ميكروب اسمه الكريبتوسبوريديوم، وهو عبارة عن بروتوزوا، حاجة مشابهة للكوكسيديا لما أبسطها للسادة المربين. عمر الإصابة بيصيب العجول من عمر 10 أيام إلى عمر 21 يوم بعد الولادة. طبعا الإصابة بتاعة الميكروب الكريبتوسبوريديوم ده ما بتسببش جائحة، يعني ما بتسببش اوت بريك، يعني ما بتنتشرش في العجول بسرعة، ودايما الإصابة بتاعتها بتبقى فردية، ولكنها بتسبب انها بتعمل بتتلف جدار الأمعاء
مما يفتح الطريق إلى الإصابات بالفيروسات الخطيرة الأخرى زي الروتا فيروس والكورونا فيروس والانتيروتوكسيجينيك ايكولاي زي ما اتفقنا. الإسهال بتاع اللي بسببه الكريبتوسبوريديوم يبقى إسهال مخاطي. يعني الميزة الرئيسية إنه بيبقى فيه مخاط كتير، مخاطي أصفر مائل إلى الخضار أو بالبلدي أصفر مخضر، وبيبقى فيه تحزين مستمر من العجل زي ما بنقول تعنية عند العجل. وطبعا طبيعة الإسهال لازم نفرقه عن الإسهال اللي بيسببه الروتا، لأنه برضه أصفر مائل إلى الخضار أو أصفر مخضر. ولكن هنا بيميز الإسهال بتاع الكريبتوسبوريديوم أولا الحالات فردية، ثانيا التطور مش سريع، ثالثا الإسهال بيبقى مخاطي أصفر مخضر. طبعا بيتميز بمعدل إصابات عالية ولكنها فردية ومع قليل من النافع. يعني النافع ما بيأثرش على حياة العجل بطريقة خطيرة إلا إذا كان مضاعف بالميكروبات الثلاثة الخطيرة اللي احنا اتفقنا عليها. من مميزات الإسهال دوت أو المرض بالكريبتوسبوريديوم هو إن العجل بيفقد الحالة الجسمانية بتاعته وبيخس بسرعة جدا، ومناعته بتنزل وبيبقى عرضة للإصابة بالميكروبات الأخرى المسببة للإسهال في العجول حديثة الولادة، بيبقى عرضة للإصابة حتى بالالتهاب الرئوي. من العلامات المهمة جدا للإصابة بإسهال كريبتوسبوريديا إن الإنسان المخالط للعجول المصابة بيجيله إسهال وبيصاب بالكريبتوسبوريديوم، لأن الكريبتوسبوريديوم من الأمراض المشتركة بين الإنسان والحيوان. وطبعا لو أصيب الأونر أو صاحب المربي أو أولاده أو الأطفال اللي مخالطين للعجول بالإسهال، نتأكد على طول إن دي كريبتوسبوريديوم ونبدأ نعالج بسرعة علشان ما يحصلش مضاعفات زي ما هنتفق بالبروتوكول اللي هنقول لكم عليه دلوقتي. طيب يا دكتور، انت عمال تقول لنا لو تخطت نسبة الجفاف 8% أو لو تتخطى 8% بقت أقل من 8%، وإحنا هنعرف إزاي يا دكتور؟ إحنا هنعرف إزاي إن هو تخطى ولا ما تخطاش؟ أنا هقول لحضرتك إن إحنا بنعرف درجة الجفاف ب3 مقاييس. المقياس الأول هو حيوية العجل، المقياس الثاني هو غوران مقلة العين. يعني ايه غوران مقلة العين؟ في حالة الجفاف مقلة العين بتدخل لجوه، فبنقيس المسافة بين الجفن السفلي ومقلة العين علشان نحدد درجة غوران مقلة العين زي ما هنعرف دلوقتي. ثالث مقياس هو قياس مرونة الجلد. أنا باخد فولت أو تانية من جلد العجل وبسيبها وبحسب الوقت اللي بترجع مكانها فيه. طبعا لو في جفاف اقل من 6% بتبقى حيوية العجل طبيعية، غوران العين مفيش غوران لمقلة العين، مرونة الجلد مرن وطبيعي ومعلهوش اي تغيير. من 6 ل 8% جفاف بنلاقي العجل كئيب وقليل الحركة والحيوية. غوران مقلة العين بيبقى من 2 ملي إلى 4 ملي المسافة من مقلة العين، والجفن السفلي 2 ل 4 ملي. مرونة الجلد بناخد تانية من الجلد وبنسيبها بترجع لحالتها الطبيعية من 1 إلى 3 ثواني، يبقى عندنا درجة جفاف 6 ل 8%. طيب لو درجة جفاف 8 ل 10% برضه سلوك العجل بيبقى كئيب وقليل الحركة والحيوية. غوران مقلة العين بيبقى من 4 ل 6 ملي. ومرونة الجلد مرونة الجلد بتبقى بيرجع الجلد بعد ما امسكه باخد تانية منه وامسكها بيرجع إلى حالته الطبيعية من 2 إلى 5 ثواني. وده يقول لنا إن العجل عنده درجة جفاف من 8 إلى 10%، اللي هي الخطيرة اللي بنبدأ ساعتها نستخدم المحاليل التعويضية عن طريق الوريد. ما ينفعش دلوقتي عن طريق الفم. طبعا لو درجة الجفاف من 10
إلى 12%، يبقى حيوية العجل بيبقى في غيبوبة. غوران مقلة العين من 6 ل 8 ملي، يعني العين بتغور، تدخل جوه خالص، بتصعد جوه خالص مقلة العين عن الجفن السفلي. درجة مرونة الجلد لو خدنا تانية من الجلد بترجع لحالتها الطبيعية من 5 إلى 10 ثواني، وتبقى العجل في حالة خطيرة جدا، ولازم محاليل الوردية التعويضية بسرعة جدا وبدقة جدا علشان نعوض حموضة الدم، ونعوض نقص الطاقة بالجلوكوز، ونعوض حجم الدم بمحلول الملح، وبندي الاسيتيت علشان نساعد العجل ان هو يستفيد من السكريات اللي موجودة في المنفعة وفي الأمعاء. طبعا أكتر من 12% جفاف، يعني العجل مات خلاص، طبعا الحالة الحيوية بتاعته ميت. درجة غوران العين غارت خالص، مش هنقيسها. طبعا الجلد لو مسكت تانية من الجلد مش هترجع تاني لحالتها الطبيعية، لأن العجل للأسف مات. ودي المقاييس اللي هنحدد بيها كمربي أو كدكتور أو كمسؤول في مزرعة درجة جفاف العجل أو درجة فقد السوائل من العجل، عشان نحدد هديله محاليل عن طريق الفم ولا محاليل عن طريق الوريد. طيب يا دكتور، احنا اتأكدنا دلوقتي ان العجل بتاعنا عنده اسهال وهو حديث الولادة من 1 ل 21 يوم. نعمل ايه عشان نحافظ على حياة العجل؟ طبعا زي ما اتفقنا ان معظم مسببات الاسهالات في العجول حديثة الولادة من 1 ل 21 يوم هي مسببات فيروسية، وقلنا ان اكبر مسبب هو الروتا فيروس، يليه الكورونا فيروس، يليه الانتيروتوكسيجينيك ايكولاي، يليه الكريبتو سبوريديوم. وطبعا الفيروسات ما بينفعش معاها مضاد حيوي، فاحنا مش محتاجين في العجول حديثة الولادة المصابة بالإسهال من 1 ل 21 يوم مش محتاجين نديها مضاد حيوي عن طريق الفم، إلا في حالة واحدة لو احنا متأكدين إن الإصابة بالبكتيريا التسممية الإيكولاي أو الإسهال التسممي الحاد، وبنحتاج ساعتها ندي مضاد حيوي يوقف نشاط البكتيريا ما يموتهاش، مضاد حيوي بكتيريوستاتيك يوقف نشاط البكتيريا ما يموتهاش، لأن لو موتها تنفجر الخلايا البكتيرية وتحرر السموم ويمتصها العجل، يبقى ما عملناش حاجة في الحالات دي. طبعا العلاج الأساسي في علاج حالات الإسهالات الفيروسية أو البكتيرية هي المحافظة على سوائل الجسم والمحافظة على العناصر اللي بيفقدها العجل في الإسهال. فلو حافظنا على العجل من الجفاف وفقد العناصر هو هيعيش، لأن اللي بيموت العجل في حالات الإسهال هو فقد العناصر وفقد سوائل الجسم. فالعلاج بالمحاليل التعويضية وليها طريقين، طريق الفم وعن طريق الحقن. طيب امتى ادي محاليل تعويضيه عن طريق الحقن وامتى ادي محاليل تعويضيه عن طريق الفم؟ طبعا لو ما وصلش درجه الجفاف او درجه فقد السوائل من جسم العجل الى 8%، ومع وجود رغبه للعجل للرضاعه، يعني لو حطيت صبع بق العجل هيبدا بالرضاعه، فانا بديه عن طريق الفم بالبزازه محلول معالجه الجفاف بتاع الاطفال، بحاول احل واديله لتر إلى 2 لتر من 6 ل 8 مرات يوميا، علشان أحافظ على العجل من فقد العناصر ومن فقد السوائل اللي بيموت العجل، مش الميكروب اللي بيموت العجل. طيب لو زادت نسبة فقد السوائل أو نسبة الجفاف إلى 8% نعمل إيه؟ إحنا دلوقتي مضطرين ندي محاليل وردية اللي هي عبارة عن الرينجر أسيتيت مش لاكتيت، عبارة عن جلوكوز 5%، عبارة عن محلول ملح، وعبارة عن ايزوتونيك صوديوم بايكربونات محلول كربونات 1.3% بالوريد. طبعا هنتابع العجل ونديله محاليل بالوريد لغاية ما نعرف ان حالة الجفاف
وحالة فقد العناصر عنده راحت، وبنعرفها زي ما هقول لكم دلوقتي. نحدد درجة الجفاف ازاي، ونحدد درجة فقد العناصر ازاي، وايه العلامات اللي على العجل اللي هتقول لي لازم اجري ادي محاليل وريد او يكتفي بالمحاليل عن طريق الفم. طبعا لازم ندي مضاد حيوي واسع الطيف بالحقن علشان نمنع البكتيريا الانتهازية انها تستغل ضعف مناعة العجل اللي اصابته بالفيروس واصابته بالاسهال، وتبتدي تهاجم العجل وتعمل عنده مضاعفات. عشان كده بندي مضاد حيوي واسع الطيف، بندي مضاد للالتهاب، وبندي لو في حرارة ندي مضاد للالتهاب وخافض للحرارة زي الفنادين، خصوصا الفنادين اللي هو فيه مواد ضد التسمم في حالات الإسهالات العجول من 1 إلى 3 أيام. الخناقة الموجودة دايما في موضوع إسهالات العجول الرضيعة هي أمنع اللبن عن العجل ولا ما امنعش اللبن، امنع الرضاعه ولا ما امنعش الرضاعه. طبعا الابحاث العلميه انقسمت الى 3 اقسام، قسم بيقول امنع اللبن لغايه ما الاسهال يروح، والقسم الثاني بيقول ما تمنعش اللبن خالص لغايه ما الاسهال يروح، والقسم الثالث اللي توصل الى احنا هنسيب الموضوع ده للعجل نفسه وقدرته وحيويته وقدرته على الرضاعه وتقبله للرضاعه، وعنده الريفلكس بتاع الرضاعه. لو حطيت صبع في بقه ولقيته بيرضع او هيرضع امه او هيرضع من الصناعي او هيرضع صناعي، اسيب عجل هو اللي يحدد هيرضع ولا ما يرضعش. ما نمنعش اللبن عن العجل يا جماعه، لانه ده مصدر الطاقه الوحيد اللي هيخليه يقاوم المرض واللي هيخليه يقاوم الموت بسبب المرض. ما نمنعش اللبن، سيب العجل هو اللي هيقرر يرضع ولا ما يرضعش. طبعا زي ما اتفقنا ومتفقين دايما ان الوقاية خير من 1000 علاج، وان الوقاية ارخص من 1000 علاج. طيب هنعمل ايه عشان نقي العجول الرضيعة في هذه الفترة الحرجة حديثة الولادة من 1 إلى 21 يوم من حياته؟ اولا نبدأ بالام، نحصن الامهات بلقاح الروتافيك كورونا بمسافة بوقت كافي قبل الولادة، على الأقل 3 أسابيع وعلى الأكثر 60 يوم قبل الولادة، علشان ندي فرصة للبقرة إنها تعمل أجسام مناعية ضد ال4 ميكروبات المسببة للإسهالات الخطيرة للعجول حديثة الولادة، واللي هي اتفقنا إنها الروتا فيروس والكورونا فيروس والانتيروتوكسيجينيك ايكولاي والكريبتو سبوريديوم. لكن أنا قلت روتافيك كورونا على سبيل المثل. تاني خطوة هنعملها هي تغذية العجل بحد أدنى 4 لتر من السرسوب أول نص ساعة بعد الولادة. ليه أول نص ساعة بعد الولادة؟ لأن كل ما زادت الساعات بعد الولادة كل ما قلت الفتحات اللي موجودة في الأمعاء الدقيقة للعجل اللي بتسمح بمرور الأجسام المضادة اللي بيرضعها العجل في السرسوب إلى الدم، علشان تحافظ على العجل وتديله مناعة حتى أول 3 شهور أثناء الرضاعة. طيب لو تأخرنا بتقل الفتحات اللي موجودة في جدار الأمعاء، فمش هتمتص الأجسام المناعية، والأجسام المناعية هتعمل بشكل موضعي جوه الأمعاء الدقيقة فقط. فلو مرضيش العجل يرضع ممكن نرضعه بأنبوب اللي المعدي. المهم إن احنا لازم نوصل للعجل 4 لتر من السرسوب عالي الجودة في أول نص ساعة بعد الولادة. طبعا الخطوة الثالثة قدر المستطاع ما نشتريش عجول من مصادر غير معروفة، ما نشتريش عجول من مصادر غير معروفة، ولو كان ولا بد هنشتري عجول من السوق من مصادر غير معروفة نشتريها عمر مش أقل من 21 يوم. رابع خطوة للوقاية من الإسهالات في العجول الرضيعة حديثة الولادة هي النظافة. نظافة مكان الولادة، نظافة الماترنتي، مكان اللي بتولد فيه البقر لازم يكون نظيف. ما تولدش بقرة مكان بقرة، ولازم نطهره من بقرة
إلى التانية، نفرشه بقش بتب قمح أو قش رز كويس ونضيف، ونسيب البقرة تولد، ينزل العجل على نظافة ونحميه خصوصا من الإسهال التسممي الحاد اللي سببه الإيكولاي. زي ما اتفقنا لازم طبعا نتأكد من نظافة أدوات الرضاعة في الرضاعة الصناعية، نختار بديل للبن عالي الجودة. وطبعا في الرضاعة الطبيعية المربي يجهز الأبقار للرضاعة وينظف الضروع ويطهرها كويس، ومفيش داعي نسيب العجل ال 24 ساعة مع أمه. احنا نديه لأمه 3 مرات في اليوم يرضع ويشبع، وأكون أنا مجهز الضرع نظيف علشان أحمي العجل من الإصابة بالإسهالات حديثة الولادة اللي ممكن تضيع العجل. طبعا العجول من أمهات غير محصنة بنديها سلفاديميدين صوديوم 5 جرام و10 ملي فيتامين أ د 3 ه لمدة 3 أيام كل شهر. لمدة 3 أيام كل شهر نديهم 3 أيام 5 جرام سلفاديميدين صوديوم و10 ملي فيتامين أ د 3 ه لرفع مناعة العجل ضد أي ستريس. وبعدين هنبتدي نحصن العجل زي ما هنعرف في الفيديو القادم إن شاء الله للإسهالات والالتهابات الرئوية اللي بعد 21 يوم اللي العجل بيبقى بيرضع، لكن خلاص عدى الفترة الحرجة من 1 ل 21 يوم أو حديث الولادة. أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أند بيف على اليوتيوب، أتمنى إن الفيديو يكون أفاد حضراتكم كويس جدا، وخلينا الفيديو دوت نركز في الحاجة اللي هتنفع العجل وتنقذ حياته، وهي المحاليل التعويضية. اتفقنا إن اللي بيموت العجل هو فقد العناصر وفقد سوائل الجسم، مش الميكروب المسبب للإسهال ولا الإسهال. لو قدرنا نحافظ على العجل من الجفاف يبقى احنا انقذنا حياة العجل، وهي حاجة بسيطة جدا. محاليل عن طريق الفم اللي هو محلول معالجة الجفاف، او محاليل عن طريق الوريد اللي بيجي يديها الدكتور. قلنا ما نديش مضاد حيوي عن طريق الفم لان احنا مش محتاجينه، لان معظم الاصابات اصابات الاسهالات العجول حديثة الولادة سببها فيروسي، والفيروسات ما بيأثرش عليها مضادات حيوية. بندي مضادات حيوية عن طريق الحقن واسع الطيف علشان يمنع الإصابات الثانوية الانتهازية من البكتيريا اللي بتستغل ضعف العجل وضعف مناعته. أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أند بيف على اليوتيوب، دايما بسعد بلقائكم، ودايما إن شاء الله لقاءات مفيدة وفيديوهات مفيدة في طريق تطوير الإنتاج الحيواني حلاب وتسمين في الوطن العربي الحبيب. أعزائي مشاهدي قناة حلاب وتسمين ديري أند بيف على اليوتيوب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.